الفرق بين المصروف الإيرادي والمصروف الرأسمالي: كابيتال اكسبندتشر و كابيتال اكسبندتشر، يعني كابيتال اكسبندتشر و انكم اكسبنس. المصروف باين من اسمه انه اكسبنس او اكسبندتشر. يعني مصروف، يعني الشركه عندها مصروف في الانكم ستيتمنت بتاعتها او في قائمه الدخل في مصروف او في اكسبنس. يعني ايه اكسبنس او مصروف؟ يعني حاجه دفعتها الشركه دفعت فلوس. مصروف يعني كاش اوت فلو، نقود خارجه من او فلوس خارجه من الشركه. مصروف ايرادي ومصروف راسمالي. مصروف ايرادي او بيقولوا عليه انكم اكسبنس، او مصروف راسمالي وبيقولوا عليه كابيتال اكسبندتشر او كابيتال اكسبنس. المصروف الايرادي باين من اسمه يا جماعه انه مصروف ايرادي، بيجيب لك ايراد باين من اسمه. ولو حبينا نعرف المصروف الإيرادي هو اي حاجه بتدفعها الشركه علشان يجيب له ايراد بس في السنه دي، السنه الماليه دي. يعني مثلا دفعنا مصروفات في شهر 12، مالناش دعوه باسمها، هقول لكم اسمها بعدين. مصروف في شهر 12، فعشان اعتبره مصروف ايرادي لازم في شهر 12 ده الفلوس اللي انا هدفعها تساعد في انها تدخل لي ايراد. فاهمني؟ يعني هدفع 100 جنيه مثلا في شهر 12 عشان اعتبرها مصروف ايرادي، لازم تدخل لي ايراد في شهر 12 نفسه اللي انا دفعته، في الشهر اللي انا دفعت فيه المصروف ده، علشان اقدر اعتبرها مصروف ايرادي. بمعنى يعني مثلا مرتبات للموظفين، انا بدفع مرتبات للموظفين ليه؟ بتمشي الشغل بتاعي بتاع الشركه بتاعتي، وفي نفس الوقت بتدخلني ايراد. انت مشغل واحد مبيعات بيبيع لك حاجات، شغل مبيعات سيلز، فانت بتديله مرتب كل اول شهر ليه؟ علشان بتاع السيلز ده بيجيب لك زباين تشتري البضاعه اللي عندك، فاهمني؟ فهو شغال بيجيب لك ايراد، بيدخل لك ايراد. فانا اقدر اعتبر المرتب ده مصروف ايرادي ليه؟ انا دفعت مرتب الشهر للسين مثلا، فهو خلال الشهر ده عمل مجهود، عمل شغل، فالشغل ده كان سبب انه يدخل لي ايراد، فانا اعتبرت ده مصروف ايرادي. وبالتالي المصروف الايرادي هو اي مصروف بتدفعه الشركه علشان يدخل لك ايراد في نفس السنه الماليه او في نفس الوقت الحالي، او كل مصروف يدخل لك ايراد في المده بتاعته او في مده المصروف نفسها يعتبر مصروف ايرادي يخص السنه الماليه الخاصه به. وفي نفس الوقت بتيجي اخر السنه الشركه بتقفل المصروفات دي، المصروفات الايراديه اخر السنه بتتقفل في الحساب بتاعها اللي هو الانكم سمري لو انجلش، ما اعرفش اسمه ايه بالعربي بصراحه. المصروفات الايراديه ممكن زي ايه؟ زي المرتبات، ممكن زي الصيانه، لو انت عندك المعدات بتاعتك او الايراد بتاعتك او المكنه بتاعتك في المصنع عايزه صيانه، فانت تعملها صيانه. مينتيننس اكسبنس، المينتيننس اكسبنسز دي المصروفات دي تعتبر مصروفات ايراديه. ليه؟ لانك انت بتصلح الاله عشان الاله ما تعطلش، عشان لو الاله عطلت مفيش شغل، عشان مفيش شغل يعني مفيش بيع، ولو مفيش بيع يعني مفيش ايراد، فاهمني؟ فعشان كده انا بصرف على الاله دي كمصاريف صيانه علشان تعمل لي ايه؟ عشان تدخل لي ايراد، فتعتبر مصاريف ايراد يعني. برضو الكهرباء ايا كان المصاريف دي مصاريف تخص السنه نفسها بدفعها علشان الشغل بتاعي يفضل ماشي زي ما هو، وفي نفس الوقت الايراد يفضل يجي لي زي ما هو، فيعتبر مصروف ايرادي. الناحيه الثانيه بقى الكابيتال اكسبندتشر او مصروف راس مالي، هي مصروفات بتندفع عشان تدخل لك دخل، بس مش السنه دي بس، لا السنه دي والسنه اللي بعدها والسنه اللي بعدها، لسنوات متتاليه مش للسنه الحاليه بس. بمعنى يعني انا قدام المكنه اللي كنا بنتكلم عنها من شويه عملنا لها مينتيننس اكسبنس علشان المكنه كانت عطلانه، ممكن ما نعملهاش مينتيننس اكسبنس، ممكن تكون المكنه شغاله وبتجيب لي ايراد عادي، بس انا اعمل لها او اركب لها حاجه كده او اعمل لها تعديل صغير كده علشان المكنه بدل مثلا ما كانت بتطلع لي بتنتج مثلا 1000 وحده اخليها تنتج لي 1200 وحده او 2000 وحده او 3000 وحده، فالتعديل اللي انا عملته ده دفعت فيه فلوس. فانتوا لو ملاحظين ال 1000 وحده بيبقوا 2000، يعني القدره الانتاجيه للشركه او القدره الانتاجيه للاله دي زادت، في نفس الوقت انا دفعت الفلوس اللي دفعتها للراجل دي تعتبر اكسبنس، فنقدر نقول عليها كابيتال اكسبندتشر او كابيتال اكسبنس، لان الفلوس اللي انا دفعتها دي هتساهم في ان هي تزود لي الدخل بتاع الشركه او الدخل بتاع المصنع او الدخل اللي جاي لي من الآلة. ليه؟ لان الآلة دي بدل ما كانت بتطلع لي 1000 وحده مثلا، الوحده كنت ببيعها ب 10 جنيه، يعني 10000 جنيه في الشهر مثلا بتجيني من الآلة، دلوقتي الآلة بتطلع لي 2000 وحده هبيع برضو الوحده ب 10 جنيه، يعني 20000 جنيه في الشهر. الفلوس دي بقى زادت، وفي نفس الوقت بقى ال 20000 جنيه دي مش هتجيني الشهر دي بس، يعني هتفضل تجيني الشهر ده والشهر اللي بعده والسنه دي والسنه اللي بعدها، هتفضل تكمل معايا. فعشان كده ده اسمه كابيتال اكسبندتشر او مصروف راس مالي. كابيتال اكسبندتشر مصروف راس مالي، يعني الفلوس دي اللي انا دفعتها هتساهم في انها تدخل لي ايراد زياده الشهر ده والشهر اللي بعده والسنه دي والسنه اللي بعدها قدام بقى. فاللي حاصل ان ايرادي هيبتدي يزيد مش الشهر ده بس ولا الشهر ولا السنه دي بس، لا ده السنين تانية جايه، لان المكنه هتفضل شغاله معايا على طول، بدل ما كانت بتطلع لي 1000 واحد هتطلع لي 2000. فده نقدر نقول عليه كابيتال اكسبندتشر او مصروف راس مالي، ده مصروف الشركه بتدفعه علشان تزود انتاجيه الشركه.
فتاني المصروف الإيرادي هو مصروف بتدفعه الشركة علشان يجيب لك إيراد أو يدر إيراد للشركة في السنة المالية الخاصة بالمصروف نفسه. دفعت كهرباء، دفعت إيجار، دفعت تكاليف صيانة للآلات علشان تجيب لي إيراد دلوقتي، دفعت مرتبات للموظفين عشان الموظفين يمشوا الشغل بتاع السنة دي علشان يدوني إيراد بتاع السنة دي أو يدوني أرباح السنة دي. المصروف الرأسمالي هو مصروف الشركة بتدفعه علشان يجيب لك أرباح أو يجيب لك إيراد بس على السنة دي والسنة اللي بعدها والسنة اللي بعدها والسنة اللي بعدها على سنوات متتالية، مش السنة المالية الخاصة دي بس. عملت تعديل صغير في الآلة بتاعتك في المصنع عشان بدل ما كان بتطلع 1000 وحدة في الشهر هتطلع لك 2000 وحدة في الشهر، والتعديل ده كلف عليك 1000 جنيه مثلا. ال 1000 جنيه ده يعتبر كابيتال اكسبندتشر. ليه؟ لأن الآلة نفسها بدل ما كانت بتديك 1000 وحدة كنت بتبيع الوحدة ب 10 جنيه هتديك 10000 جنيه في الشهر، الآلة هتديك 2000 وحدة هتبيع برضه الوحدة ب 10 جنيه، يعني هتدخل لك 20000 جنيه في الشهر. فده يعتبر كابيتال اكسبندتشر أو مصروف رأس مالي، لأن رأس مالك هيبتدي يزيد ومش الشهر ده بس، لا على الشهر ده والشهر اللي بعده واللي بعده واللي بعده على السنة، يعني فترات مالية متتالية. ممكن المصروف الرأس مالي برضه نعتبره زي شراءك لآلة، انك انت تشتري آلة اساسا، بدل ما كان عندك في المصنع آلتين هتشتري آلة ثالثة ب 100000 جنيه. ال 100000 جنيه ده ممكن ال 100000 جنيه دي تسمى كابيتال اكسبندتشر او مصروف رأس مالي. ليه؟ لانك انت بدل ما كانت عندك آلتين كل آلة بتديك 2000 او 1000 وحدة مثلا في الشهر، هيبقى عندك 3 آلات كل آلة بتطلع لك 1000 وحدة في الشهر، يعني معاك 3000 وحدة شهريا بتطلع بدل ما كانت بتطلع لك 2000 وحدة. فانت قدرتك الانتاجيه او سعتك الانتاجيه زادت، فبالتالي ده يعتبر كابيتال اكسبندتشر ويبقى له رصيد اخر السنه في البالانس شيت او في الميزانيه العموميه اللي هو قيمه الاسيت نفسه. يا رب يا جماعه تكونوا استفدتوا من المعلومه دي، الفرق بين المصروف الايرادي والمصروف الراسمالي. لو عندك اي سؤال ممكن تسيبه لي تحت في الكومنتس، ولو عجبك الفيديو ممكن تعمل لايك، ولو بتشوف الفيديو من على اليوتيوب ممكن تعمل سبسكرايب.